سلام سلام حبوبات، صلوا على النبي يا الحبايب، اللهم صل وسلم على حبيبنا محمد. البنات لهنا جيت ندير في عشية، قلت هيا نتشاركوا مع بعض ونحفز نفسي باه نرجع للقناة. يعني راني ما رجعت لهاش بعد من عيد من تحضيرات تاع الكاطو. من صوتي راكم تسمعوا البنات، انا في مرضى ما عندي ما نقول لكم. اليوم راح نديروا البنات طبق يكون لنظام low carb والاكل الصحي عامة، الأكل الصحي عامة. حنديرو الدجاج البنات، حنديرو هنا راني درت les épices اللي تحبيهم، mais البنات اللي معايا يعرفوا الكركم والزنجبيل حاضر ناضر ديما في الوصفات تاعنا. الملح اللي يكون ملح صحي، ماشي ملح اللي رانا نشروه، ملح الخشن ولا ملح الهيمالايا. هذا ما كان، هذا ما غيرنا البنات، ما عندنا ما غيرنا في الاكل الصحي. الاكل الصحي حتى الملح لازم يتغير حبيبتي. هنا ملح، كركم، زنجبيل، كمون، راس الحانوت، قزبر، فلفل كحل، عكري، وش يكون عندك les épices اللي تستهويهم حبيبتي، ما تقيديش ب les épices اللي نديرهم. لهنا راح ندير زيت زيتونه فقط. اما الوصفة هذه نقدروا ثاني نديروها موطارد البنات، موطارد ديما نقراو les glucides تكون 5 تحت 5%. هكا البنات نخلطوا الفينيغرات تاعنا كيما هكايا، قارص، خل، يعني ما عندكش قارص ديري الخل تاني normal. تحبي تزيدي تاني ال yaourt nature ولا الجبن الطبيعي، ماشي ال yaourt nature، الجبن الطبيعي هذاك كيما ديما نقول لكم كاين تاع الصومال ولا الرايب اللي رانا نستهلكوه في النظام الصحي اللي النظام low carb، ولا الرايب ثاني تستعمليه. ما تحبش تستعمل كيما انا اليوم مش راح ندير الرايب الاخر، هو مليح الدجاج البنات يزيد له ذوق. انا راح ندير الفخاد تاع الدجاج كيما هكايا البنات، نديرهم محمرين. وبالنسبة للنظام تاع low carb تاع الكيتو البنات، نزيدو فيهم ليدام، نزيدو يعني السمن الحيواني تاعنا هكا البنات. لهنا من جهة حبيباتي قطعت البطاطا راح نديرها تتغلى، ديروا لها شوية ملح. تسمى راح نديرو دجاج محمر ب la purée. كما نعرفوا الملح الخشن ماهوش يملحش بزاف بزاف. نديرها تتغلى، قلت نشارك مع خياتي وهذيك هي نتحفز باه نرجع للقناة بالعقل كيما هكا حبيباتي. هنا ندخلو الدقيق نشخشخوه مليح البنات، نشخشخوه مليح مليح. يعني الاكل الصحي لازم نكونوا نحسبوا شحال ناكلوا شحال كذا، نعرفوا كيفاه ندمجوا الاكل تاعنا البنات. قلت يعني الشعب راه ي demander حطينا في القناة الاكل الصحي كيفاه نديرو. لهنا البنات نسيت الثوم، نزيد الثومه تما، الثوم تاع congélateur ولا fraîche كيما تحبي. كيما هكا نخلطوهم مليح البنات وندخلوهم. رانا نخدمو كيما هكا ونبقاو نهضروا البنات. الاكل الصحي تسمى نعرفوا كيفاه ندمجوا الاكل تاعنا، كيفاه ندمجوا الاكل تاعنا البنات. عندي متابعين حبيباتي شوفوا في المتابعة معايا، يعني متابعه معايا واش يكون الهدف تاعك راني نعرفو انا والاخر، mais باه تقدري تتابعيني من القناة فقط ما تقدريش. يعني نبدا انا نحط الاكل الصحي باذن الله، mais مانيش عارفه يتسمى السبه تاعك تاع النظام. الا كان علاجي لا لازم تكون كاينه المتابعة، يعني الامراض السكر والاخر امراض العويصه كاع هذه لازم متابعه، والسمنه المفرطة لازم متابعه حبيبتي. كيما هكا باه نكونوا حقانيين البنات. هكا même كاع يتبعني فقط من قناة حبيبتي، تبعي كيما راني نحط الاكل كيما هكايا، وان شاء الله الرجوع بقوة ونعود نحط الوصفات الصحية باذن الله. يعني اي انسان حاب ينقص، حاب يتبع، يعود ياكل صحي، رايحين نديروا وصفات صحية ان شاء الله حتى من الخبز. قولوا لي ان شاء الله برك نرتاح في صحتي، parce que جاتني la grippe هذه الخطرة طيحتنا. نخلوهم شوية يترقدوا البنات. ومن جهة راني مخليه البطاطا طيب لي البطاطا تبعوا دوك تشوفوا، يعني مش راح نديروها بالحليب والاخر منها وعليها برك. كملوا معنا الوصفة ونشوفوا كيفاه البنات، فضلا وليس امرا. ما تنساوش بلي j'aime، commentaire، partage، وعلاش لا لا البنات. جبت ال plat تاعي قدامي البنات، وهنا كي ريحوا لي راني قطعت لهنايا عفوا قطعت ال papier aluminium بال papier cuisson. نحط على جهة كيما هكا خياتي. نبدا بالوحدة ونحطها هكا، نرفد معاه la vinaigrette كيما هكا، نسكر عليها مليح. يعني نديروه كيما هكايا كاع. ونحطوهم في السنيوه تاعنا هكا البنات. ان شاء الله تكون واضحة الصورة. بالنسبة للنظام الكيتو، عجبتهم الوصفة كيما هكا حبيباتي. هنا نتوما تزيدوا الدهون الصحية فقط، يعني الدهون الصحية تزيدوا السمن الحيواني، مغرفه فقط تاع السمن الحيواني هاي تزيد، يعني تجيكم بنينه احسن واحسن. ونرافقوها بسلطه ولا يعني ديروا معايا كل وحده كيفاه تكون واش راه مسموح لها على حسب العمر تاعها، parce que الكيتو راه مرحلة علاجية البنات، ماشي غير واحد ودير الكيتو. كيما هكا نرفد كيما هكا حبيباتي. انا نديرها papier نمسح يديا فيه، نمدوهم هكا باه تبدا ميسحناش، نصبو هذيك la sauce تقعد. هذه طريقه يتسمى يقعد دافي حتى الوقت نحطو كيما هكا. نكملهم كاع يديك ونشوفوهم هكا حبيباتي. دخلتهم في plat سي ندخلهم كاع كيف كيف. ندخلهم ونديرهم يطيبوا هكا في ال four ولا في ال air fryer، وين هواتك حبيتي دخليهم في ال plat. حبيتي ال plat ديري له هي هكا، ما عندهم ما الاخر parce que راه كاينه la sauce فيهم، والدجاج يطلق الماء تاعو، عنده الماء تاعو يطلقو كيما هكا. حبينا نستحفظوا فيه الداخل وما ينشفش. هذا مكان البنات، وندخلو يطيب. ها البنات خرجت نشفت انا هذه، نشوف معكم هذه. لا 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 يعني طيبوا الزبدة. نفتح عليهم بعد هكا البنات، نفتح عليهم نستفهم في السنيوه ونخليهم يتحمروا بالبيا كيما هكا البنات. انا شوف كامل خليتهم كيما هاك، يعني كل واحد و يعني ب la sauce تاعها هكا، ونخليهم يتحمروا البنات. نستفهم كاع هكا بيا غير بشوية، نخليهم يتحمروا كل وحده كيفاه تحب تحمرهم، ولا غير كيما هكا وديريهم في ال air fryer وتستمتعي بديك la sauce البنات. يتسمى باه تسقيها فوق la purée. ندير في la purée تاعي البنات. يتسمى انا عندي هذه الاله تاع la purée، خليت فيها الماء كيما هكا كيما راكم تشوفوا فيا، نرفد فيها بالماء تاعها هكا، يعني ماشي بالماء mais كيما هكا. ونعبز البنات تجيني طرية. انا باه هكايا ندير باه ما نديرش الحليب، انا ما نديرش الحليب يعني غير بالماء تاع البطاطا حتى كي تصفيها. انا ما صفيتهاش، كي تصفيها حبيبتي رفدي غير الماء تاعها، من الماء تاعها ارجعي ديري la purée تاعك كيما مالف. انا ما صفيتش راني direct حتى كي تصفيها حبيبتي غير الماء تاعها رجعي حليها، ديري la purée تاعك كيما مالفه ديريها، mais ديريها بهذا الماء. هذا الماء البنات هي اللي ديري بيها. هذا ما كان الفرق، يعني باه نديرو la purée تاعنا صحية، باه ما نديروش اضافات كبيرة ولا سعرات كبيرة، ما نديرو معاها ni حليب ni fromage ni حتى حاجة. راني دايرت لها بالملح. طيبناها بالملح، يتسمى ما راح نزيد لها والو. نزيدو لها زيت زيتونه ولا الزبدة الحيوانية. انا راح نزيد لها مغرف زبدة. هاي البنات هاي الكمية اللي راح نديرها، يعني حاجة قليله في هذه الكمية. نبقاو كيما هكا، نزيد لها الماء هذايا البنات ونخلط كيما هكا البنات حبيباتي. انا اكتفيت كيما هكا، يتسمى كيما تحبي السمك تاعها la purée تاعك. غير بالماء تاعها حبيبتي وخلطي، تجي بنه ولا اروع. وبالنسبة للدهن تحبي ديري زوج مغارف زيت زيتونه ولا زبدة كما كي شفتيها، هذيك العبر تاع زوج مغارف. هذه الكمية راح ناكلوها كاع العائلة. والدجاج راني دايرته يتحمر. دوك نشوفوا الطبق في النهاية البنات. هكا حبيباتي شوفوا راني حطيت على العائلة كيما هكا، هما يحبوها الصوص، حنا نحبوا الصوص كيما هكا. وهذه ليا حبيباتي الكمية اللي راح نديرها تاع البطاطا، راكم تشوفوا فيها. ونفرغ هذيك لاصوص كيما هكا بعد البلانيه. نشارككم كيف راح ناخذها انا البنات. انا راح ناكل الوجبة تاعي كيما هكا حبيباتي، يعني مع كمية تاع البطاطا هذه والسلطة. لازم ندخلوا الالياف، نسبه الالياف لازم تكون، لازم السلطة مع البروتين، وندخلوا شوية نشويات كيما هكا. راح تكون وجبة صحية ممتعة وما يكونش فيها حرمان، يعني اللي يحبوا الوصفات الصحية البنات. الكمية تاع البطاطا انا لهنا درت زوج مغارف، كاين اللي يروح حتى 4 مغارف تاع بطاطا، mais انا الحمد لله راني شبعانه ناخذ غير زوج مغارف هكا البنات. هاي في امان الله، ونقول لكم ما تنسوناش ب les j'aime، commentaire، partage، وعلاش لا. في امان الله خياتي.